الزجاجيه انا قاعد على الهواء مباشر. فريق كامل. فهد طالب حارس المنتخب الوطني. واليوم والجماعة قالوا نريد واحد قريب عليك تخابره انه ويشارك ويانا باليرضي، شنو اللي يريده يشارك. ايه احنا انا قلت لهم، قالوا اقرب واحد، قلت لهم اخابركم فهد طالب حارس المنتخب الوطني. بدون عينك على راسي، تبشر. اي بعد نريد تبرعك لهاي الناس الفقراء. ها هي جاك مليون. كفو كفو كفو. والنعم من فهد طالب حارس المنتخب الوطني، الله يوفقك. تعالى لا تؤمر. وان شاء الله تلقاها بميزان حسناتك. فدوى لعينك. اي والله. تواصل وياك شلون اوصل المليون؟ الرابط موجود بعد هو بال live تلقاه بعد. هي هاي لله، هي هاي لله وللناس المحتاجه والله. صار تؤمر تؤمر، من عيوني لله حبيبي تؤمر. طالعين live احنا بالجو. فهد طالب حارس المنتخب الوطني، شكرا لك والله يرزقك وان شاء الله نشوفك باعلى المراتب. حبيبي يا قلبي. شكرا كابتن حبيبي.